غادي نقولوا لهم الا بغيتوا هذه الوصفه. شوف، ديروا j'aime اول حاجه، abonner معايا، ماشي مع بحال بحال وغتاكلوا ونديروا فيديو جاي. شو في الكاميرا دابا؟ أوه. المهم الشباب، اي نوع ديال البسكوي وغادي نشدوه نضربوه بحال هكا، ونجيبو الزبدة وغادي نخويوها عليه، وغادي نحاولوا نجمعوا هادشي كامل بهاد الزبدة هادي اللي رشينا اللي كبينا هنا. voilà، من بعد ما جمعت البسكوي ديالي، المهم ملي كدير بحال هكا البسكوي وما كيتفرتتش، يعني راه ناضي. دابا غادي نجيب واحد ال cercle وغنخوي فيه البسكوي ديالي ونقاد الطبقة اللي تكون صحيحه من تحت، غليظة مزيان ديال البسكوي. من بعد ما قاديتها مزيان، دابا ندخل الفريكو واحد الساعة ما كانتش في راسها، عاد نخوي على الخليط ديالي. بالنسبة l'appareil، غادي نديرو يطرو ديال الحليب. ملي درنا يطرو الحليب، غادي نديرو جوج sachets ديال flan vanille، واحد المعلقة كبيرة ديال crème pâtissière، وواحد جوج معالق كبار ديال سكر سنيده على البارد. نخلطو هادشي مزيان وغنحطوه يطيب فوق البوطه. المهم الشبيبه، l'appareil ديالي تقريبا راه واجدة، وهذا راه شد في راسو تقريبا واحد ساعة ديال المكانة او فريكو. ديما ملي تبغي تخوي ما تخويش في بلاصة وحده. voilà، ونشوفو من العشية واش غيقلع ولا ما يقلعش. المهم غادي نخليه تقريبا واحد 7 سوايع ولا 8 سوايع في الثلاجة. غنديرو دابا فريغو واحد نص ساعه، من بعد نهبطو للثلاجه يكمل النهار ديالو. في نفس الكاسرونه نيت غنقادو واحد ال coulis de fraises. نجيبو ال fraise، دابا ال fraise موجود في السوق، ما عنديش مزهر ولكن عندي sachet ديال الزهر، غادي ندير واحد شويه، 4 المعالق ولا 3 المعالق ديال السكر سنيده. صافي، دابا غادي نحطو فوق البوطه، ها هو، وغنخليه على نار مهيله تيبدا يطيح بوحديتو. بغيتو تزيدو عليه وريقات جيلاتين نتوما حرين، انا غنخليه بحال ال confiture. نديرو هنايا غنحاول نوزعو على هاد الطاطا ديالنا. الشبيبة نشوفو الحسين واش يقلع ولا لا. جوج. يقلع يقلع، قلع الحسين قلع. أوه. والله. والله ما قلع. هضر.